الله، كاين الصهد بزاف، مقدرش نكمل هكاك. دير هكا، دير هكا. السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. المهم، هذه المفروض انها تكون المقدمة ديال الفيديو، ولكن انا كنصورها في الاخر، الصورة على الاخر ديال الفيديو ماشي الاول ديال الفيديو. المهم، باش نقول لكم ديروا like وخليو abonner ودخلوا عندي الانستغرام ديالي، نخلي لكم في ال description، وبسلامه. so هذه 1:02 وانا باقا ما فطرتش. انا مش نحملش نفطر بسميت، مش نحملش نفطر بالخبز ولا شي حاجة بحال ما هكا. so درت غير salade والفاكهه، غادي نوريكم دابا وغادي نفطروا وغادي نمشيو نبداو ال système ديالنا. اليوم فقت ما طلعتش اصلا، ما فيقاش، ما نعساش حتى 5 ديال الصباح. ما كنت كندير والو، غير جات البارح نعست في العشيه، صافي مبغاش يجيني النعاس و يلا نبداو. صافي، انا مشى ناكلش الخبز في الفطور، ماشي يعجبنيش الخبز في الفطور، من غير الا كان شي مسمن، شي حرشه، شي حاجة بحال ما هكا. درت غير هكا مطيشه، عرفتي هاد مطيشه زوينة زوينه، بقات عندنا من السيمانة اللي فاتت وجبنا وحده اخرى باش نديرو هذيك الشاطه باش نخليوها ناكلوها هكا. عرفتي فيها واحد المذاق زوين، وحق الله ما تعجبوش، ولكن راه فيها مذاق زوين. ودرت تفاحه، شوية ديال الخس، شوية ديال الفلفله، صافي، و فاكهة بطبيعة الحال. قربات عيشوره فيها التمر، كركاع، لوز، دوك اللعيبات ما عرفتش شنو سميتهم، كاوكاو، صافي داكشي اللي فيها. نفطر ونرجع. طبسيل خوا، صراحة شبعت، نضيع وحق الله احسن من الخبز، اول مرة نديرها اصلا. المهم، هادي راه ماشي salade de fruits، ماشي salade de légumes، ماشي مخلط فيه légumes مع ال fruits مع المهم شي حاجة فيها الفائدة وصافي. هادو هما اللعيبات اللي قلت لكم تيكونوا هكا وهكا، ما عرفتش شنو سميتهم. المهم، عزازي عليا، ديما تنشريهم وصافي. دابا صراحة كرشي ضراتني، نجلس ناكل هادو بشوية عليا. نشوفكم من بعد. hello، جاني الصهد بزاف قبيلة هكا، غادي ندير هكا، غادي نكمل ال vlog، القراية غنكملها هكا. هاد la vidéo هادي déjà تفرجت فيها، هي من جبت هاد الشيء هذا كامل، هاد الشيء كامل منها من جبتو، ولكن واخا هكاك غادي نعاودها باش نشد هاد الشيء مزيان. صور توضيحية للكتابة، زي ايه؟ زي مثلا اللغة الهيروغليفية القديمة اللي كلنا عارفينها، دي برضو احدى لغات ال pictogram. في برضو اللغة السومرية، والصورة اللي قدامنا موضحة الثلاث لغات القديمة اللي كانت يعتبر ثلاث لغات ال pictogram اللي بيستخدموا الصور التوضيحية في الكتابة، زي الهيروغليفي في مصر واللغة السومرية في العراق، والثالث لغة اللي هي في الصين اللي معانا. عرفتي اللغة الصينية ماشي حاجة سهله، هي صعيبة شويه، كتبغي شوية الخدمه، ولكن انا كيعجبوني هاد اللغات الصينية والكوريه وهذاك الشيء، اليابانية وهذاك الشيء، حيت كيكونوا ممتعين في قرايتهم، فهمتي؟ عندهم واحد الحلاوة في الشكل، صافي داكشي علاش اختاريت اصلا هاد اللغة هادي. زي ما احنا شايفين الرين اللي هي بتنطق الرين. رين. تم تبسيط الرمز دوت او الشكل دوت لغاية ما وصل للشكل اللي عليه دلوقتي اللي هو بنستخدمه حاليا. ولو بصينا للشكل الجديد لكلمة رين هنلاقيها او رين. رمز رين هنلاقيها انها مشابهة تماما رين. للشكل القديم، بس كل الحكاية ان تم تبسيط الرسمة او تم تبسيط الرمز. تاني كلمة معانا كو. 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 وكو يعني بق، فم. ولو بصينا للرمز هو فعلا شبه الفم بالظبط، بس هو كل الحكاية هم خلوها على شكل مربع لان اللغة الصينية ما فيهاش دوائر ولا فيها انحناءات، علشان كده. بنشوف ان كلمة co بتترسم على شكل مربع، بس لو بصينا هنلاقي ان هو تقريبا شكلها زي شكل كأن بق مفتوح، بتتنطق co. co. تالت كلمة معانا. المهم صافي، كملت دابا القراية وصافي، انا نمشي نجلس نرتاح شويه، حيت ملي كتكون كتعلم شي حاجة باقا جديدة عليك كتعيا بزاف. صراحة ماشي عييت بزاف، انا عييت بزاف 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 بزاف. المهم نوريكم شنو قريت. Look at this. لا لا، وعاريت هادشي. قريت حتى لهنا، ما درت هاد الوسط هادي، ما درت هادشي، قريت غير هادشي وتدربت على الكتابة ديالو حيت ما كنتش كنعرف الرموز بزاف. so دابا الا شفت شي واحد من هادو نقدر نقراه، وليت كنعرف نقرا هاد الرموز هادو اللي كاينين هنايا. راه غير معاودين، راه نفسهم، غير تنعاودهم باش نعقل عليهم. صافي وليت كنعرف ليهم، وغادي نمشي دابا نرتاح شويه، نجلس نتفرج شوية في شي فيلم ديال l'anglais حيت كنقرا حتى l'anglais. That's my best فيلم. زوين تقدر تعلم منه، مسلسل زوين تقدر تعلم منه l'anglais et en même temps تسلى، مكتحسش بالوقت. دابا يلاه تغدينا، رجعت لبست عاوتاني الشال وخديت هادو باش ميبقاش يبان ليا شعري حيت كان ديما تيخرج ليا. وصافي، دابا غادا نصور reel ديال انستغرام حيت ما لحتش البارح. كنت في الاول تنلوح à chaque jour reel، هاد الايامات هادي تسالاو ليا les idées. صراحة مبقاوش عندي بزاف ديال les idées وما كنبغيش نعاود نفس الحاجة اللي كنديرها في بزاف ديال les reels. so اليوم ما عرفت صراحة شنو غادي يكون الموضوع ديال ال reel، ولكن كنت جالسة ويطيح لي واحد plan في راسي. سولت راسي انا واحد السؤال: اش كاين فيسبوك؟ فيسبوك هو فيسبوك، ولكن شنو كاين فيسبوك؟ فهمتوا؟ يا ربي تكونوا فهمتوا. المهم دابا غادا نريح وغادا نصور reel انستغرام. غادا نقلب بعدا على شي sujet ونشوف هاد ال sujet عندي هو هذاك ولا مرون ولا شنو فيه، ونشوفكم من مورا من نصور reel. وصافي، هنايا غادي يكون سالي الفيديو ديالنا. الا كنتي كملتي الفيديو حتى الاخر كتب ليا في التعليق في التحت. سلامه.